هذه احسن طريقه تقدري تصايبي بها الدنجال، طبق كامل متكامل فيه واحد ال mélange المذاقات خطير خطير، غادي يعجبكم بزاف بزاف. تبعوا معايا الطريقة والمقادير غتلقاوهم مكتوبين. عندنا ثلاثة ديال العناصر هنا. عندنا الدنجال اللي غادي نقطعوه ونشحروه غير مع زويته بلديه ومليحه من الجناب بجوج، غير يدبل وكنحيدوه. وعندنا الكفتة اللي غادي نطحنوها مع شوية من داك الدنجال وفليفله، وغادي نديروا ليها المعدنوس والتوابل اللي غتلقاو مكتوبين، وغادي نزيد ليها البصله مقطعه رقيقه وندير منها صبيعات صغار ونشحرهم في نفس المقله اللي كنت كنحمر فيها الدنجال حتى كيتحمروا كنحيدهم. غندوز دابا باش نصايب الصلصه. زيت بلديه مع الثومه، نشحر فيها مطيشه محكوكه وصوص مطيشه ومطيشه د الحك والتوابل حتى هما، وغندير لها واحد الرشيشه ديال السكر في الاخر. من بعد كنرجع للدنجال كندير فيه الكفتة ونلويه بحال هكا كامل، وكناخذوا الطاجين اللي غنقدموا فيه وغندير فيه la sauce لتحت، كنحط الدنجال، من بعد الحامض ضروري كيجي زوين في هذه الوصفة، وغادي نديروا الزيتون وفليفله مشحره ومعدنوس، وبصحتكم وراحتكم. الى عجبكم الفيديو بارطاجيوه مع صحابكم باش يجربوه حتى هما، عرفتوا كيفاش ديروا تبارطاجيو. وغتهبطوا لتحت على اليمين غادي تلقاو واحد السهم وغادي تضغطوا عليه وصيفطوه على الاقل 3 من صحابكم، وما تنساوش like الفيديو باش تدعموه، وشكرا لكم.